الجولة الثالثة، التحدي الثاني، الأنياب المكشرة. كريم، بول درغام مدرب الكلاب المحترف المتخصص بتدريب كلاب الحراسة والحماية هو اللي هيشرف على حالتك. أنا عايز أقول لك حاجة، مهما حصل اوعى تبطل تغني. كيلر كاريوكي، يلا. يا الحلاوة والطعمة والشقاوة، يا دانك شربني ودلكني بالهداوة، حلو مسكر زي السكر. ده ايه اللي بيحصل؟ ده ايه اللي انا شايفه؟ ده ايه اللي بيحصل؟ ده ايه اللي انا شايفه؟ ده ايه الحلاوة دي؟ ايه الطعمة دي؟ ايه الحلاوة دي؟ ايه الطعمة؟ ايه اللي بيحصل؟ ده ايه اللي انا شايفه؟ ده ايه اللي بيحصل؟ ده ايه اللي انا شايفه؟ ده الغزال عمال يتمطر واندهله بيتقل اكتر ويقول ده اشطر. ايه اللي بيحصل؟ ده الغزال عمال يعني. انا لو كان حصل لي الكلام ده انا كان زماني مت من زمان. ويلا نشوف الاعاده. ايه اللي بيحصل؟ ده كريم واجه الكلاب المتدربه بشكل شجاع. ايه اللي انا شايفه؟ ده كلب اول، كلب تاني، كلب تالت. المعركه كانت قاسيه جدا، ورغم كل حاجه كريم كان برضو شجاع واستمر. دلوقتي عايزين